انا قلت بجرب، تمام، وبشوف اذا عجبني okay، اذا ما عجبني قلت ما بس يعني ما اروح فيه على البرنامج. شو رايكم؟ اجرب يعني، اجرب واخذ رايكم. اذا عجبكم بروح فيه على البرنامج، اذا ما عجبكم ما بروح. متفقين؟ بيقولوا لا. هيك هيك. ما بعرف ليش ما عجبكم الصراحة. طب اسألوني ليش، اسألوني ليش هيك بدي ساوي. يلا. لا يا سلمى. ليش؟ okay سؤال حلو. لأنه بالبرنامج ما بيقولوا لنا انزلوا على التصوير بسرعة 10 دقائق تجهزوا حالكم. أنا ما فيني سشور شعري، ما عم تشوفوا بالحلقات هيك شعري منفوخ هيك، تحسوه عندي راسين لأنه ما عم سشور. أنا بتعرف إنه بتحمم بنشفه بالسشوار هيك وبنزل فيه، فهمتوا؟ فقلت أنا بسوي هيك مشان أرتاح، هيك هيك ما راح يكون لا كوافير ولا أي شيء، ما في reality ولا في فساتين، كله راح يكون sport وتحديات. سربت لكم كل البرنامج والله، آدم يسمعني يقتلني. المهم قلت أسوي هيك مشان أرتاح. هلا إيه ولا لا؟ قنعتكم ولا ما قنعتكم؟ مبين افتح من هيك. رجعتي على المغرب؟ لا لسه ما خلصنا تصوير.